السلام عليكم ورحمة الله. أيتها اللواتي، واش أخباركم؟ لاباس عليكم؟ بخير الحمد لله. المهم، هذا هو بيت الأواني اللي كنا نتكلم عليه بأنه خصو يتصلح. اليوم بمشيئة الله راه تم الإصلاح. لهذا أنا غنعطيكم التفاصيل ديال هادشي. هانتوما الخيوط اللي كانوا غير الطوب، ما كانش فيه لا المرطوب لا حتى شي حاجة، اليوم هاهو تصباغ وتقاد. كذلك ها هو محل مكان الأواني، ها هو كما ترون، ها هو هكذا كنلك تجمع فيه اللي بغيتي. الأواني ما غاديش يبقاو يطحطوا في الأرض تماما. ها هو كذلك السقف ديال البيت اللي كان غير الطالع هكذاك، ما فيها لا مرطوب لا والو. اليوم ها هو تصوب والتصباغ، دار ليها المرطوب ديالو والتصباغ وكلشي. كما أن هناك مثلا نافذة، هذه النافذة ها هي كانت هاد الصغيرة هذه اللي كانت ما كتدخل لا الضو لا والو، ضعيف داكشي. دابا كاينة نافذة كبيرة كتدخل حتى الشمس للمحل وكتدخل الضو الكافي. كذلك مكان يعني ما يسمى بفريغو، مثلجة كبيرة ديال المسجد اللي هدا المحسن، اللي هدا الله يجزيه بخير الله يكثر خيرو، ها المكان ديالها مصوب بوحدو. كذلك وسائل ديال الكهرباء داز داكشي كله هو هذاك، ما بقاش داكشي اللي كان. والارضيه اللي كانت غير التراب ها هي كما ترون، هي مقصه مقاده مصوبه. يمكن راه دابا باقي هاد المسائل ما تشطباتش ما تقاداتش، مازال غادي تشطب وتقاد. يمكن ليها حتى تسيق، لان كاين هناك مجرى ديال الماء فين يخرج الماء لبرا، واخا تسيق واخا المسائل كامله. كذلك هاد الفريغو منين يعني منين كطفيه كيطلق الماء، كاين فين يخرج الماء، كاين جميع المسائل. ها هو الارضيه هي هذه. الباب هو اللي باقي خاصو يتسبق. والسلام عليكم ورحمه الله. الله يجازيكم بخير. هانتوما شفتيو سميتو الفيديوهات اللي وصلوكم بالنسبه للاصلاح ديال بيت الاواني اللي وعدناكم به. هذاك البيت هو اللي صوبنا بداكشي اللي بقى من المعروف، من الموسم ديال مسجد بوسريل. داك البركه اللي بقات في المعروف وهي 4700 درهم تقريبا. المهم هذاك الشيء راه صوبنا به داك المحل، وهانتوما شفتوه كيف كان قبل، هانتوما شفتوه دابا كي ولا الحمد لله. الله يوفقنا ويوفقكم لما فيه الخير للجميع. الصدقات ديالكم والمساهمات ديالكم الله يقبلها عليكم، الله يصرف عليكم حسنات، الله يجعلها في الميزان مقبول، الله يحسن بها المحسنين، الله يحسن المحسنين ويرحم بها الأموات، والدينا ووالديكم اللي مشاو لدار الآخرة، الله يرحمهم، الله يغفر لهم، الله يسمح لهم، الله يجعلهم من الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللي بقات لي شي حاجة يا لا يحشموا معاه، يا لا يمرتوا معاه، الله يعطيهم الرضا ديالهم. الوليدات الله يصلحهم، الله يقبل عليهم، الله ينجحهم، الله يفهمهم يا ربي تبارك وتعالى. اللي خدام الله يسهل عليه، اللي ما خدامش الله يجيب ليه، اللي مريض الله يشافيه، اللي عافي الله يزيدو. إخواني الله يجازيكم بخير. كما تنقولوا دائما اليد في اليد، راه التفرقة راه ما فيهاش مصلحة، راه التفرقة ما فيهاش مصلحة. راه باش ما لقاو الناس يديروا يد في يد راه يديروا اللي بغاو، راه النقطة بنقطة باش كيحمل الواد. اللهم ارحمنا وارحم والدينا وارحم موتانا واصلح احياءنا وارحم شيوخنا واشف مرضانا وارحم من علمنا وارحم بفضلك جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نطلب الله تبارك وتعالى يقبل منا ويقبل منكم ويقبل من جميع المسلمين. الله يوفق الجميع لما فيه الخير يا رب تبارك وتعالى. والسلام عليكم ورحمة الله.